سالينا الطواف، 7 ديال الاشواط، طواف الافاضة اللي هو ركن اساسي من اركان الحج. بعد ذلك صلينا ركعتين خلف مقام ابراهيم اللي هنا en face مع الكعبة المشرفه، خلف مقام ابراهيم. هذه في الجهة ديال الحجر الاسود. هذا الضوء الاخضر اللي en face مع الحجر الاسود، منو كنبداو الاشواط ديال الطواف، يعني الشوط كيبدا منه وكينتهي منه. ما شاء الله، يعني بقى دابا 11:50 دقيقة عمرات تبارك الله ما شاء الله. يلاه سالينا 11:50 دقيقة، يلاه سالينا حنايا الطواف. دابا صلينا ركعتين، ان شاء الله غنمشيو للسعي بين الصفا والمروة، غنشربوا زمزم وغنمشيو للسعي بين الصفا والمروة ان شاء الله.